الله يا آل بدر لنا في حيكم مقام له الحصى لاقط والبدر منقسم يا له الحصى ناطق والبدر منقسم معظم وله أسماء أربعة محمد لولاك يا سيدنا النبي لولاك يا حضرة النبي ما كان في الإسلام أربعة لولاك يا أبا الزهراء ما كان في الإسلام أربعة الحلم والعلم والإحسان والكرم وأنطقت على الكل والآس والياسمين والأمام وأنطقت لك يا حبيب الله يا عريض الجاه أربعة الضرب والظبي اللهم صل وسلم وبارك.